بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان علمه البيان. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والحب ذو العصف والريحان فبأي والأرض وضعها للأنام
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي ربكما تكذبان
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي